صباح الخير، صباح النور، صباح الفل. اهلا وسهلا بكم في قناتي، مرحبا بكم. اليوم جبت لكم وصفه نتاع البسطيله اللي الحلوة هذيك اللي تجي sucré salé بالدجاج واللوز والبيض وكاع. voilà، كما راكم تشوفوا هنايا كي طابت راني نقسم فيها. voilà، دروك نفوتو المقادير. انايا درت، كانت عندي 400 غرام تاع لوز. voilà، ونعطيكم واحد الاخرى، واحد التدبيره: الزيت ما تحموهش، ديروا اللوز بارد على الزيت هكا باش يطيب لكم مليح، parce que لو كان تحموه وديروا الزيت وديروا اللوز بالخف يحمر لكم هكا، ينخطف يحمر ومن الداخل ما يبقى لكم خضر وما يطيبش. voilà، هنا وريت لكم بلي درت ثلاث حبات، اربع حبات ولا ثلاث حبات كبار تاع بصل. وهنايا راني نطحن في اللوز. اللوز طحنوه en deux parties هكا باش ما وكي طحنو ما طحنوش ماشي رطب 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 وماشي خشين خشين. voilà، بين وبين هكا، وديروا معاه السكر هكا باش ينطحن معاه. voilà، وهنايا راني نوريكم في المقادير. هاو اللوز اللي طحنتو، الدجاج، القرفه مطحونه والعود، السكنجبير، الحرور والكركم، هذا مكان، والبصل والمعدنوس والبيض، ذاك البيض من بعد كي نجيبو. voilà، هنايا جبت طاجين درت فيه الاخرين تاوعي، الدجاج تاعي اللي هو الدجاج قلعوا له ديك الجلدة باش الاخرى ما تجيكمش ميدمه. voilà، غير شوية كشوحتو غير شوية هكا، من بعد قصت عليه البصل. البصل قلت لكم قال قريب واحد الكيلو هكاك. voilà، غير طاح شوية البصل بديت ندير فيه les épices تاوعي، قلت لكم هو اللي هو الكركم، الحرور وسكنجبير برك والقرفه شويه، ما تقوش باش ما تجيكمش كحلة، والعود تاع القرفه هيا. من بعد درت عليها المعدنوس هيا، ودرت deux sachets، هذا c'est ال colorant alimentaire، ماشي كسمو ذاك، ماشي الزعفران تاع الشعر، non، هذا colorant alimentaire. voilà، ومن بعد درت الماء. الماء ما تقوش parce que عبر ما يطيب الدجاج هيا والماء، c'est normal، وخليه يطيب. voilà، ها هنا بعد ما طاب لي الدجاج دوك قلعته ونخليه يبرد باش من بعد نفتو هيا. والبصل هذاك راكم تشوفيه نخليه حتى كي ينشف شوية من الماء باش ندير فيه البيض. البيض راكم تشوفوه عندي انا ست حبات، وست حبات هذوك رقاق، ما هم صغار، ما همش خشان. voilà، كي ولا عليها وينشف، bon، قلعت هذاك العود تاع القرفه، زدت المعدنوس والبيض. شوفوا الطريقة تاع البيض كيف ديروه، ماشي ديروه كاع وتبداو تخلطوا هكا، تخلطوا دائري يجيكم كاع كيما نقولوا حنايا ما يبانش، يجي كاع كيما هكا مرغدن. voilà، ديروا غير بشوية وواسو هكا كيما ندير انايا بالمغرف هكا كي يطيب. voilà، ومن بعد درت شوية تاع الحسل، شوية حسل ما قويتش، اللي يبغي يدير السكر يدير السكر. شوفوا عندكم كيف راه يبان، يبان طروفه طروفه، ماشي كيما ديروا كدائري يجيكم مرغدن كاع ما يبانش. voilà، وخليته حتى نشف، هاك تشوف حتى نشف كاع من الماء وطفيت عليه. voilà، وهنايا ذقت العقدة تاعي صتها خاصها شوية تاع سكر، زدتو السكر على حسب الذوق. voilà، زدت هذيك شوية تاع السكر، درت القرفه مطحونه ايا، ودرت لميتو بشوية تاع مزهر. انايا الربز، pardon، الربز، اللوز ما نبغيش يكون هكا مدش، يكون هكا مدشش، ماشي مدشش، كيف نقولوا هكا ماهوش مطلوق قاوي، فاهم؟ هكا كي تبداي تاكلي في البسطيله يبدا هكا يتفتت عليك، هكا يتفتت. انا لميتو بشوية تاع مزهر، جاني شوية ما هو معجن معجن، ما هو هكا مطلوق مطلوق. voilà، والغلطة الكبيرة اللي درتها هنايا c'est que نسيت ما درتش papier cuisson، parce que انا الاخرى تاعي صغيره، le plat تاعي صغير، ما عنديش واحد كبير. لو كان عندك واحد كبير هكا من بعد البسطيله كي طيب تجي هكا عندها لي تقدري ترفديها بيديك وتقلعيها من ال plat. انا نسيت ما درتش papier cuisson. نتوما عندكم plat كيما تاعي هكا صغير، ما تنساوش ديروا papier cuisson من تحت باش كي طيب ترفدوها به وديروها في صحن التقديم. انايا non. voilà، كما راكم شفتوني درت ال plat هذا تاعي صغير، جاوني ثلاث ورقات، راكم شفتوا درت على هكا النص في النص والطرف الاخر جاي طايح على ال plat، وسيتو كاع بالزبده. زدت واحدة اخرى دائريه في الوسط كما شفتوني هيا، ودرت فيها الزبده. درت من بعد درت الدجاج. دروك راني ندير في ذاك البيض اللي طاب بالبصل والمعدنوس و les épices وكاع تاع المرقه هذيك، ومن بعد نزيد طبقه تاع اللوز. شوفوا اللوز كان نحط فيه ماهوش، شوف راني فتو، ماهوش ماسي مفركت قوي، ماهوش. ماهوش كما نقولوا هكا متماسك. Voilà، كما راكم تشوفوا هنا. ايا وديروا من فوق هكا الزبدة باش يجيكم طري ثاني. انا ما نبغيش هذاك تجي تاكل البسطيله يبدا هكا يتفتت، يطيح عليك، يثرثر. Voilà، وهنايا قبضوا كما راكم تشوفوا الطراف، وكل ما تثنوا ديروا الزبدة هكا باش تتلاصق، وما في الطياب كيطيب ما تطلع لكمش. بعد تشوفوا في الطياب كيطيب ما تطلع لكمش هكا، كما نقولوا حنا هذيك الورقة الفوقانيه ما تطلعش في الطيابه. Voilà، من بعد جبت ورقة واحدة راني قاع ندخل فيها تحت. هذه الورقة نديري عليها فاني كذا الزبده، pareil نفس الشيء، وزيدي واحدة اخرى فنديري كاع كينيه. ايا وخلاص، انا اكتفيت بهكا، ما بغيتش ندير واحدة اخرى منها يجوني طبقات بزاف تاع كسموها تاع هذيك les feuilles تاع البريك. هو c'est سوا سوا عندكم كيما ندير وسيا سوا سوا تشخيها سوا سوا بالزبده هكا باش كي طيب كيما قلت لكم الورقة ما تطلع لكمش الفوق وما تشنتفش. شوفوا انني وسيتها سوا سوا عندكم. ايا وال four درتو على درجه 200. ها شوف كي طابت، ما شنتفت هذيك ما والو. ومن بعد راكم تشوفوا التزيين هذاك، كل واحد كيف يزين. انا زينته بالقرفه وشوية تاع سكر glace وحبات تاع لوز. Voilà، كيما هكا كيما قلت لكم، ما عنديش لي تسع من ندخل يدي بنقلعها، j'ai pas osé، خفتي لا نخسرها، خليتها كيما هكا في ال plat تاعها. بالحاره نتوما شتاهو ولا عندكم plat كيما تاعي قلت لكم هكا صغير، ديروا ال papier sulfurisé هذاك من تحت باش ترفدوها به، ولا كان عندكم plat كبير هذيك حاجة اخرى. هذا كان يذوق فيها. واش نقول لكم، هذا هو الفيديو تاع اليوم. الى عجبكم ما تنساوليش ال like وال partage، surtout les filles، partage هكا باش القناة تاعنا تطلع شويه. ونقول لكم تهلاو في روحتكم، نقول لكم سلام.